ذكرت بيته بعدكم القصيدة. مدغم يقول: يا راكب اللي حول من السفينة في الرصيف، راكب اللي حول من السفينة في الرصيف، وانطلق من بحر جدة على خط الشفا، مر بالطايف وردت جماهير المصيف. مرحبا باللي لفها، مرحبا باللي لفها. لفها. وش تقول من التواصيف ولا وش تضيف؟ ارسم الغيمة على 4 عجلات وكفى الهنوف اللي تردك من الدنيا معيف، ضايف منها على سكبته وجه كفى وقفى. ان تهبد في المطبة تهباد الكفيف، مشي وضحا فاخر الذوت تطلع من حفا. وان يقول سكت يعدل مزاجه من الخامة الخفيف، ما درى راعيه هو يشتغل ولا طفى. ما عليه الا امنية شاعر قلبه نظيف، لاحقة من جور الايام هجرانه وجفا. ودهن الغيم مدرار والوادي مريف، ونصف شعب المملكة من خواله المصطفى، في نفود السر من شرق داورد وعفيف. 5 حروف مع 5 حروف احلفها، ارفعوها في المنصة على باب المضيف، وانحتوها واحفظوها وانحتوها على صم الصفا. ترسيه وتادك على البيد يا الضلع المنيف، ما بلتك عزوم قوم كسالى وضعفا، دونك الهيله بالامجاد والحدة الرهيف. انصفى عليك مزود، دونك الهيله بالامجاد والحدة الرهيف. انصفى عجاج الايام ولا ما صفى، شجرة ما طير اوراقها فصل الخريف، في طرفهم للخوي قوت وظلال ودفا. ذا وانا ماني بالاول مكرر والوصيف، من سبيع اللي على صهوة المجد نعم. اردفها فزعة ابن سعود في نصرة الدين الحنيف. والله ما فيها كنية ولا فيها خفا، والحياة أكبر مغرة وطيب العيش زيف، من عطى لله وجهه عطى الدنيا قفا. نعم اللحى.